يا الله، السلام عليكم شباب، تحياتنا لكم. ان شاء الله راجعين لكم فيديو جديد. تمام، منه وهيك ان شاء الله ننزلكم فيديوهات حلوة. اليوم عند هاي التارة، طبعا كان فحلها وياها وما ادري وين راح، طبعا قاص هناني، وظلت عندي فد هاي التارة من الطيور القديمات، بس فحلها ما ادري اكل البزون، ما اعرف بعد. هاي هسه صاعدة هنا، تنزل نوبات تحط هنا هوش، تنزل تاكل خبز. ان شاء الله منا وهيك على السطح الجديد نسوي لكم ابراج، ننزل لكم مقاطع فيديو ان شاء الله تعجبكم. هسه خطية ما عندها مي، راح ابلش اعطيها مي، ودي اجيب لها فحل حتى نطلع من جواها فرخات. هسه هاي الطاسة راح نترسها مي اللي هنا. انا طبعا صار لي هواي ما جاي انزل لكم فيديوهات، ان شاء الله منا وهيك. راح نترس لها مي لان ما عندها مي. هاي الباب اندقيت. ان شاء الله من هيك نرجع لكم بفيديوهات حلوة ونصور لكم. حطينا لها مي وراح نجيب لها فحل ان شاء الله منه هيك نفسها وحتى نزوجها. تحياتنا لكم، انتظرونا فيديوهات جاية ان شاء الله.